السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي للجميع الإخوان والأخوات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وربي يحفظكم ويحفظ الجميع. كيف الحال والأحوال؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. خوتي خواتاتي أينما كنتم وأينما ارتحلتم، ربي يحفظكم. احنا مشينا لكاستيا عملنا l'essence ودابا ماشيين بحالنا ان شاء الله. غنمشيو نطلعو بحالنا من الحومه. اخوت غنشارك معكم هاد الفيديو ستيتو، وكنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. طنجة خوات شي حاجة اخوتي، ما بقاتش ديك لا، الحمد لله تنفسات شي حاجة، الحمد لله على كل حال. خويا بدرو تحياتي من هنا من طنجة الى سلطنة عمان. عدلت التليفون اخويا بدرو، دابا واتساب كاين، دابا ندخلوا عندكم ان شاء الله المجموعة. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومبروك عواشركم. وتحياتي لخويا صابر العزيز وخويا مصطفى بن ديبه والاخوان والاخوات اينما كانوا، تحياتي ليلو. كلنا ابطال متحدون العرب اينما كنتم. هذه الدار الخالية يا شباب، هذه الدار الخالية. اخويا يعقوب الى ليبيا الشقيقة، اخويا يعقوب الى موريتانيا، عفوا خويا حسن هو ليبيا، خويا حسن الى ليبيا. وتحياتي للجميع الدراجين العالم اينما كانوا. هذه طلعه الرويضه يا شباب، انا طالع بحالي دابا نطلع ان شاء الله للحومه. وتحياتي للجميع بدون استثناء. رديت التليفون اخوتي الهواوي ديالي ما شاء الله تبارك الرحمن. والو التليفونات اخرين غير قشاوش اخوتي، غير قشاوش، غير قشاوش، تليفونات اخرين غير قشاوش. حبيبا الهواوي والسلام، كل واحد باش مسانس، ولكن انا مسانس بالهواوي احسن حاجة اخوتي. وحنا وصلنا لقشره العسكر دبني مكاده، هذه هي قشرة العسكر دبني مكاده، قشرة العسكر دبني مكاده هي هذه. المدفع فين هو؟ ولكن ما نعرف هذا المدفع واش كيضرب ولا لا، محال واش كيضرب هذا المدفع هذا. وهذه المسجد جديدة بنوها جديدة ما شاء الله. حنايا مغاربة يعجبوك غير في بناء المساجد، ولكن بناء العقائد والو اخوت الا من رحم ربي، قليل. العقيدة زيرو في المغرب، ولكن بناء المساجد دلعه. ما كنهضرش كنجمع كلشي اخوتي، انا ملي كنهضر على حساب، ملي كنقول المغرب كنهضر على دوك الناس اللي كيكونوا كيفسدوا المجتمع. ها واحد سير الخوا بعد من قدامنا الله يرحم الوالد، هاي داك الله يرضى عليك. هو سبيطار د الحومه اخوتي، سبيطار د البوهاله، اللي كيبات برا كثر من اللي كيبات نتا، للاسف الشديد، للاسف الشديد، للاسف الشديد. وهذه الخاصة بقى غير السمية ديالها هذه الخاصة، لا كيلعبوا فيها الدراري كره. هذا تحياتي خويا محمد العوامي، اخويا الصراحة راحة ام جميلات من هنا من مكاده، النائبه وزهرة وهلا، هادو الناس تيك توك ربي يحفظهم ويحفظكم جميعا. اليوم غنفتح شي live ان شاء الله يا ربي لو بقيت برا. هذه هي بني مكادة. خوات شي حاجة اخوتي، والله الا خوات. هذاك النهار، ذاك الليلة باش غيصبح العيد، اوه يا خوتي، مع مغاربة كيجيبوا لهم العيد على غفله. الدنيا كانت pleine اخوتي، الدنيا كانت pleine pleine. هذه الشجرة المزوقه. باقي الناس كيبيعوا ويشريوا اخوتي، دايرك الدنيا pleine. هاد البلاصة هي اللي ما عمرها تخوى، عمرها تخوى هاد البلاصة هادي ما شاء الله، عامرة بمناد. هادو القتاله، هادو القتاله اخوتي. ما تزيدوش على الانسان وقع في الخطا، ما تزيدوش عليه. نتوما السيد الطبراني وقع في الخطا، ضرب داك خيتي وكذا وهادي، ما نتوما ما تعرفوش القصة من الاول حتى الاخر، فهمتي؟ وما تبقاوش بنادم يقول لا حول ولا قوة الا بالله، الله يخرجنا من دار العيب لا عيب، فهمتي؟ ما تشفاش في واحد عمل واحد الحاجة، كل واحد اش كيقول وكل واحد اش كيزمر، كل واحد اش كيرون. خصنا نكونوا عندنا الضمير اخوتي، ولا هذاك عنده العائلة ديالو، عنده ولادو يمكن حتى هو. وللاسف الشديد بعض المرات كتشدوا العينين اخوتي، ما تقدرش تفهم شنو كاين. وحنا حدا إرامة، إرامة فين هي هذه. انا غنطلع من هنا، غنطلع على السلام، على قهوة السلام، وغنطلع بحالي نيشان ان شاء الله الا بقينا بالروح. وقولوا لي داك الساعة فيديو واش هاد التليفون احسن ولا اللي كان احسن؟ يا اخو احسن، هذا احسن اخوتي. الهواوي احسن تليفون هو الهواوي يا اخوتي، ما يكذب عليكم حتى شي واحد. شوف غير الثمن راه يعطيك الخبر. غنرجع عندك، غنرجع عندك. علاش كتبان لي شبيره مع راسك الخاط؟ السلام عليكم. ها هو فين هو الشبيره اللي عيطت لك؟